وبارك عليه وعلى آله. تجلى الحق في عالم قدسه الواسع، تجلي انقضى بانتشار فضلي في القريب والشاسع. والحمد لله، فله الحمد الذي لا تنحصر أفراده بتعداد، ولا يمل تكراره بكثرة ترداد. الحمد لله، حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان، ليتشرف بوجوده الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. كما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام دوالى،